السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معلومة، اشتداد الحر في هذه الأيام. ما هو السبب في اشتداد الحر في هذه الأيام؟ النبي عليه الصلاة والسلام أخبرنا في الحديث الصحيح إن هذه الحر بسبب ماذا؟ بسبب أن جهنم تتنفس. نعم، جهنم تتنفس ويخرج هواءها، فاشتداد الحرارة من تنفس جهنم، واشتداد البرد الزمهرير كذلك من نفس جهنم. وقد جاء في الحديث الصحيح عن النبي عليه الصلاة والسلام قال إن جهنم اشتكت لربها: يا رب يا رب، إن يعني جهنم تقول: يا رب، أكل بعضي بعضا أجزاؤها، كما قال البياضي أو العلامة البياضي، قال إن جهنم أجزاؤها ومساحتها كل يأخذ من الجزء الآخر، تأكل بعضها بعضا كما جاء في الحديث. فأذن لها ربنا سبحانه وتعالى بنفسين. فقال الرسول عليه الصلاة والسلام: أشد ما تجدون الآن في هذه الحرارة، هذه الأيام الذي نراها اليوم، أمس وأول أمس وغيرها والأيام القادمة بإذن الله، هذه الذي تجدونها الحرارة والحر هو نفس من نفس جهنم. حتى الحمى التي تصاب الجسد الإنسان يتألم كذلك من فيح جهنم كما جاء عن النبي عليه الصلاة والسلام. فاشتداد الحرارة قال الرسول عليه الصلاة والسلام من وهجها، يعني بين واللهب واضطرامها واشتداد وغليانها، فتتنفس فيخرج هذا الهواء فيح جهنم. هو اشتداد الحر الآن هو بسبب جهنم والعياذ بالله. فما بالكم بجهنم التي فضلت ب70 درجة و70 جزءا. فالواحد والشخص منا يعتبر ويتوب إلى الله عز وجل، لأن الله عز وجل جعل هذه الحكم حتى نتعظ. وإن هذه اشتداد الحر بسبب جهنم، حتى إذا أتى يوم القيامة يعذب الله عز وجل فيها المنافقون والكافرون. ونسأل الله أن يغفر لنا وأن يرحمنا وألا يعاملنا بذنوبنا، فالله عز وجل هو البر الرحيم سبحانه وتعالى. ونعوذ بالله من حر جهنم. والسلام عليكم.